יש בו סמל אחד חשוב מאוד, הרבה יותר גדול. הסמל של ערבים פלסטינים ויהודים ישראלים שביחד נוטעים עצים, סמל של עתיד, של חיים, של קיום, של צדק בארץ הזאת. אנחנו מקווים שהעצים האלה יגדלו לעולם שבו ישראלים ופלסטינים יחיו בארץ הזאת בשלום, בשוויון, בצדק, בעצמאות, בחופש. هذول بس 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 كل الاسرائيليين اخو خزر الاوتوبوس اخشاب بلا بوش بلا ماهو هذا مسلسل يومي عمر ما شو كوري ام المتنخلين باين وباين ده كوري كل يوم ده لو دبر حدث مساره هيك المستوطنين بنزلوا المتنخلين يردين ده ما شي كوري كل يوم المتنخلين يردين الجيش بيجي بيرجعهم السبابه بمخزيرهم الناس بيطلعوا بتظاهروا الناس يمشين فوزين افغانا بذوقين البدين الجيش بيجي بيروحهم السبابه بمجرشته ما شي كرا شاف ده لو دبر حدث مسلسل يوم يوم ده كوري كل يوم كل اللي بهمنا مش هو صار معنا احنا كطرف فلسطيني اللي بهمنا انتوا تضلوا بقناعات قويه على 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 سلامه وصحه نشاطنا ما شي اخي خشوب لو مش انتم تبينوا ان احنا عايزين نشمر على سلامه الفعاليات שלנו لاكيد انا قلت لاكدم ولاجيت اني مدبرت من توخ بمعنى كئب على الفعاليات اللي بعصم لو كل كحت سليخه ولشاول اخ بطعم با افشار اسوت ولا عبوده كهيلتيت بكفر شي مجيئين الهو بصوره ش كركه الناس يو موخنين يوتر للفعاليات كذا شلون تتفسفس كفا هي بتقول هي بتسال كيف احنا بنشتغل بالمرجاي بالبلد مع الجماهير عشان نجهزهم انه ليش زي هيك مش راح يصير في المره الجايه انا اعتذرت في الاول وكنت صريح معكم حصل خلل في الترتيب ومن انه صار اذا شو اوبار بتخنون اتنصت على ده اربع خمس اولاد ست اولاد امر طبيعي ما يلديهم شو اسوي بلاغان ضروري يعني كل الفعاليات في البلد هم مشتركين بالموضوع الناس المؤسسات المجلس كل تشويه كفار كل مؤسسات بكفار مؤسسات אנשים בכפר השתתפו בפעילות הזאת. היו מיוצגים בה. واحنا بندرك وين الخلل صار بالضبط. بומר אני יודע בדיוק איפה נוצר הפער. وعندنا قدره نعالج. ואני אטפל בזה. אני מרגיש כישראלי, מצד אחד אני מצטער על הבלגן שקרה. انا כישראלי بحس اولا اريد ان اعتذر على ما حصل. מצד שלי אני גאה על זה שהיינו פה. الجهة الثانية أنا فخور بأن كنا هناك. أنا جاي شاينو على الجبعة وشيروا علينا. أنا فخور بأن كنا في على الجبل وأكلنا رصاص من الجيش. وغاز. والغاز. وكمان شنو شعرنا حق كمان ناس يمشون بكفار. وبرضه اللي بقينا بعد ما طلع الباس من البلد بقينا أربعة وخمسة منا. بقوا في البلد. أنا بتوقع شو متنخلين يبغوا ويتنكموا. انا متاكد انه المستوطنين بدهم يجوا وبدهم يضربوا البيوت والاهالي البلد يفشر التخمين بيلوت كذا ب 100% افشار يشتبر بيمشخ نحن نشتبر مش ممكن يعني نرتب وننسق هيك فعاليه بشكل متكامل يعني 100% قبل ما شي خشوف شريتهم اخشاب شاكف شو اوفر ولو كف بين يهودين لعربين אל הקו בינינו כיהודים וערבים שרוצים שלום לבין כיהודים אחרים שלא רוצים שלום. אז אהם אישי שופנה היום הוא אין الحد الحدود الحقيقيه بين ناس بين مش بين اليهود والعرب الاسرائيليين والفلسطينيين بين العقلاء والمجانين بين اللي بينهم سلام هذول اللي بيرفضوا السلام مواد لخامين للسلام كوريت من صعد احد لسربنوت لشغل بشتخيم حركه مقاتلين اجل السلام تنادي اولا رفض الخيمه في المناطق المحتله قبل ما سيح سربنوت اميتيت نحن كوريين لها ولكن الرفض זה שאנחנו מסרבים להיות אויבים, אנחנו היהודים והערבים מסרבים להיות אויבים. ורפד
لنكون أعداء. إحنا الإسرائيليين والفلسطينيين نكون أعداء. אז מה שיקרה ומה שיקרה אחר כך אנחנו והוא והם ותושבי הכפר אנחנו בדיוק באותו מאבק ואנחנו נמשיך עד שנצח. اللي بيحصل من الآن فسائدا وأننا راح نشترك في هذا النضال مع أهل البلد ونكون على نفس في نفس النضال. אז רק בבקשה תוודאו שאתם ברשימת התפוצה שלנו. תבקרו באתר שלנו מפעם לפעם, פשוט חיפוש בגוגל יוביל אתכם ללוחמים לשלום. יש לנו בלוג שנשמח לקבל את התגובות שלכם בבלוג הזה, אבל בעיקר לראות אתכם בפעילויות שלנו.